tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer les babas à l'oriental, une recette super facile et très délicieuse. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM Delice. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر تحلية فرنسية الأصل بنكهة مغربية سهلة في التحضير ورائعة في المذاق، نتمنى تعجبكم. وبالنسبة لمكونات العجين pour la pâte à baba غادي نحتاجو فرينة، لا فارين، الزبدة، لو بور، الحليب، لو لي، الخميرة معجونة، لا ليفور فريش، جوج البيضات، دو زو، رشة ديال الملح، une pincée de sel، العسل اللي نقدروا نعوضوه بالسكر، le miel qu'on peut remplacer par le sucre. وفي واحد الاناء وضعت الخميره dans un bol j'ai mis la levure، الحليب اللي بحراره المطبخ، le lait à température ambiante، العسل، le miel. نخلي الخميره تذوب، je laisse de côté. وفي العجانه نوضع فرينه مع الملح، je mélange la farine et le sel. نضيف البيض، je rajoute les œufs. نقدروا نستعملوا غير الطراب الكهربائي. vous pouvez utiliser le batteur électrique. ملي تنسجم الفرينه مع البيض نضيف الخليط ديال الحليب والخميره. une fois la farine est bien mélangée avec les œufs, je rajoute le lait et la levure. العجينه ديالي كي كتشوفوا معايا جاريه ومطاطيه، مون ميلونج اي ليكيد اي الاستيك. هذا هو القوام اللي خصنا نحصلوا عليه، لا تيكستور كون دوا اوبتونير. وكيبقى على حساب الفرينه اللي استعملتو، الا كانت جاريه اكثر من هكا تقدروا تضيفوا ليها معلقه اولا جوج ديال الفرينه. ومن بعد نضيف الزبده ونستمر حتى تنسجم مع العجينه. جو راجوت لو بور، نضع الخليط ديالي في اناء ونغطيه بلاستيك غذائي ونخليه يرتاح تقريبا ساعه ونص حتى يتزاد الحجم ديالو. je mets mon mélange dans un bol, je filme et je laisse ma pâte reposer à peu près 1h30 selon la température. بعد ما ارتاحت العجينه كما كتشوفوا معايا تزاد الحجم ديالها على 3 ديال المرات. ما بات ا تري بلي د فوليوم. ضروري هذه المرحله باش تنجح الوصفه ديالنا. نخرجوا منها الهواء ونضعها في الجيب الحلواني. je vais dégazer ma pâte et je vais la mettre dans une poche à douille. وبالنسبه للمول ديال البابا هذا هو الشكل ديالو. ما توفرش عندي غادي نستعمل غير مولات صغار ديال السيليكون على هذا الشكل. دهنتهم بشويه ديال الزبده. جي بوغي مي مول. تقدروا تستعملوا هذا المول هذا اللي من حجم عائلي اللي فيه هاد الشوميني. vous pouvez utiliser les moules à cheminée format familial. نوضع العجينه ديالي في المولات على هذا الشكل هذا ونقطعها بالمقص ونستمر. je mets ma pâte dans les moules, je coupe avec le ciseau et je continue. وضعت لي مول ديالي في الفران اللي مطفي، وضعت معاهم كاسرول فيها ماء غليان تقريبا نص ساعه. je mets mes moules dans le four éteint avec une casserole qui contient de l'eau chaude. بعد ما دازت المده نزولهم من الفران ونديرو يسخن على 190 درجه. je retire mes babas du four et je le mets à chauffer à 190 degrés. بعد ما سخن وضعت الحليوات ديالي لمده 25 دقيقه. j'ai enfourné mes gâteaux pendant 25 minutes. الحلوه ديالي طابت وضعتها تبرد في واحد الشبكه. وهادو 2 كيلات درتهم في مول عادي ديال الكاب كيك. mes babas sont cuits, je les laisse refroidir sur une grille et je vais préparer le sirop pour imbiber.
غادي نحضر واحد السيرو. عندي السكر، لو سكر، عواد القرفه، لي باتون دو كانيل، 10 ديال الحامض وديال البرتقال اللي زولت ليها الجلده البيضاء، لا بو دو سيترون et de l'orange. J'ai enlevé la partie blanche. sachet ديال زهرة البرتقال، un sachet de vanille، وداد القرنفل، لي كلو دو جيروفل، عصير البرتقال، لو جو دورانج، الماء، لو. وفي واحد الكاسرول غادي نوضع المكونات ديالي كاملها ونوضعها فوق النار. Dans une casserole, j'ai mis tous les ingrédients et je mets ma casserole sur le feu. بالنسبة للوصفة الأصلية كيوضعوا نوع من أنواع الكحول اللي كيغمسوا فيه هاد لي بابا وكيسموها البابا أوروم. قلت مع راسي علاش لا نجربها بهذا السيرو هذا بنكهات مختلفة، وفعلا كانت تجربة ناجحة والنتيجة بهرتني. صفيت السيرو، جو في باسي لو سيرو او تامي، وغادي نغمس فيه الحليوات ديالي والسيرو سخون ولي بابا باردين. جنبيب لي بابا dans le sirop chaud sur les deux côtés. نغمسهم ونقلبهم على الجهة الأخرى حتى نشوفهم تنفخوا، ما نخلوهمش بزاف باش ما يتفرتوش. وضعتهم على شبكة. je les laisse égoutter sur une grille. إلا ما توفرش عندكم الساشي ديال زهرة البرتقال تقدروا تضيفوا معلقة ديال الماء الزهر بعد ما زولتوا السيرو من على النار. وكما كتشوفوا معايا الفرق بين البابا اللي تغمسات في السيرو الحجم ديالها كبر من الثانيه. لا ديفيرونس entre les babas imbibés et l'autre qui est pas encore imbibé. ما غمسش الكميه كاملها، وضعتها في بلاستيك غذائي وغادي نوضعها في المجمد حتى نحتاجهم. Vous pouvez conserver les babas qui sont pas encore imbibés au congélateur. دربت الكريمه السائله مع سكر كلاصي. J'ai préparé la chantilly. وضعتها في جيب حلواني وعمرت الحلوة ديالي. Je mets la crème dans les babas. وهذه اللي صاوبت بالمول العادي غادي ندير فيها واحد الحفرة ونعمرها بالكريمة. J'avais préparé quelques-unes dans des moules à cupcake. Donc je vais mettre un trou au milieu et je mets ma crème. زينتهم بالفواكه الحمراء على هذا الشكل هذا وقدمتهم بالصحة والراحة. جاو رائعين في الشكل وفي المذاق أروع، خفاف ومهويين ورطبين. Mes babas sont prêts, super délicieux, très moelleux et bien aérés. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous samedi prochain إن شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار السبت مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.